بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقائي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتير من أصدقائي الأعزاء وحبايبي قالوا لي إيه الفيديوهات الجميلة اللي أنت مصورها في الزراعة وفي الريف المصري الجميل. فقلت لهم يا إخوانا، أنا الموضوع ما أقدرش أتكلم فيه كده، أنا لازم أعمل لكم فيه فيديو وأشرح لكم فيه إيه الحكاية بالظبط، لأن الموضوع محتاج تفاصيل وحكاية تتحكي. ففعلا قلت النهارده اعمل لكم يوميات استاذ رجب في الارياف، على وزن يوميات نائب في الارياف اللي كتبها توفيق الحكيم الكاتب والمفكر المصري المعروف. فالنهارده طبعا في فرق بين الاستاذ رجب والاستاذ توفيق الحكيم، ولكن انا احكي لكم ايه اللي حصل بالظبط. اللي حصل ان انا جالي جواب انتداب على اساس ان انا منتدب للعمل في الريف المصري، وفي مكان بعيد جدا، وفي قرية مش معروفة. فالمهم جيت صبحت الصبح، صحيت الفجر، صليت الفجر وجيت رحت واخد بعض طيران ورحت ماشي. وقفت توك توك وصلني لغاية لما وصلت الميكروباص وصلني لمنطقة سألت عليها، قالوا لي هنا انزل وعدي السكة الحديد. رحت نازل وعديت السكة الحديد، قالوا لي عدي الشارع ده وتوصل لآخره وهتلاقي عربيات بتبقى ليها خيمة كده اركب فيها واسأل. رحت نازل ركبت عربية فيها خيمة ورحت سألت ومشيت. قالوا لي انزل ايه هنا في قرية تاني. فرحت بسأل، قالوا لي لا ده القرية دي بعيدة، لازم عشان تروحها تركب القطر. فرحت ايه قطعت تذكرة قطر ب5 جنيه ورحت ايه مستني القطر. القطر ده بقى مش قطر عادي، ده اسمه القطر القشاش، بيقف في محطات واللي بيشاور له بيقف عادي مفيش مشاكل. فكان القطر جه فركبت فيه، فقلت اغني له اغنيه كده يمكن يوصلني بسرعه. فقعدت اغني له، قلت له يا مجبل يوم وليله تطوي السكه الطويله، وديني بلد المحبوب. المهم جيت سالت يا اخوانا فين بلد المحبوب دي، حد يدلني عليها. راح قالوا لي انزل المحطه الجايه. شكرت الراجل اللي قال